عسليمة، شنو حرتوا الحويجة باش تحضروها لل rentrée scolaire؟ اي تبعوني في الوصفة هذه. donc باش نحضروا مافن اليوم مع بعضنا. بديت بكعبتين عظم، رشة ملح، 150 غرام سكر، ونركضهم مليح حتى لين يبيض الخليط. من بعد تزيد 150 غرام زيت، 350 غرام فرينة، واحدة خميرة متاع حلو ورشة كربوناتو. نخدمهم ومن بعد نزيدهم 250 مليلتر حليب بحرارة الغرفة. هوني عندي شوكولاتة، donc 100 غرام شوكولاتة قصيتهم partie، حطيتها في وسط الخليط متاعي، خلطتهم مليح وحطيتهم في les moules. هوني عمرت les caissettes وزينت بالشوكولاتة. entre-temps حضرت ال four متاعي على 180 درجة. هذوما كعبة المافن متاعي، donc طيحت لي 14 كعبة ما شاء الله. جربوها وباش تجيكم اكيد خفيفة وبنينة، وصحة وبالشفاء.